شو هذه اللي تما؟ مالها؟ مالها قدروش؟ ارخص شيء في الجزائر شوالا. شوالا؟ ماصة. ايوه. تما 20 دور. يعني دايها فيها. بصح ما عندهمش. يسلفوها شاب. شو يقول لك سلف لي عطيني. jamais واحد دخل شرا وحده. شوطيني بندير كالا شما. هو كالا شما يتسلفوها يا ربك. كالا شما يتسلفوها. سلفني كالا خميس الجاي نردها. ثم قدرها هكا. والله لا شما والله ما مليحة اخوتي. والله ما مليحة. صار شي رمضان شو تقول لهم؟ شو تقول لهم؟ غدوه رمضان. عيدكم مبروك. عيدكم مبروك. تصوموا بالصحة ان شاء الله. بصح رمضان كي عيدكم مبروك هذه. رمضانكم زين ان شاء الله. رمضان يصوموا فيه، تصوم انت ثاني بنادم كيفنا. هاي بس خصك تصوموا كاع. الجوع. نكره كي الجوع. مع الوحدة يقدمني العطش. الربعه الجوع. ما نقد ندير والو. ما نجم ندير والو بالموك. موك تاع مخدر، بركوكس ثاني مخدر، هاي حريره ثاني مخدر. تضرب بركوكس في رمضان ضرب؟ والله لا مخدر. ها؟ حريره مخدر في رمضان. والله لا مخدر. قول والله. كيما بريس. شلون؟ بها صيام حريره. حريره كي صار لها؟ غادي نبيع حريره حامية في رمضان، شو شنو؟ في الشكاير، شنو عليا؟ اندومي بالشكاير. مالهم هادو transfert. يطلق سراحهم مساكن. طلع حسب حسب. ريض ريض هادو ثاني ديهم معاهم كاع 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 كاع. هود عليا كلخ. اوي قدروش. انا كاين تما شحال حاق. هو ال gardien تاع الطريق. حاد حاد شعاك. كاع راهم هادو transfert، اي ورينا ها. موش طاش. حاج دير لهم دير لهم حاجة دير لهم. قول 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 قدروش قول قدروش. كاع راهم رايحين. هو درت تحت الله فيهم. قول قدروش.